السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا المتتبعين ديال الأمنية المكناسية، كنتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وراني غيبت عليكم هاد الأيامات هادي. اليوم غادي نقول لكم علاش غيبت عليكم. اليوم إن شاء الله غادي تشوفوا معايا البداية ديال المشروع ديالي إن شاء الله يا ربي. كنتمنى إن شاء الله يوفقني ويوفق جميع المسلمين. أنا إن شاء الله زرعت الشجرة، كنت شاركت معكم الزريعة ديال الشجر ديال الزيتون. دابا غادي نشارك معكم الحفير ديال البير، كيفاش ان شاء الله غادي نحفروا البير، كيفاش غادي تشوفوا واحد المنظر اللي هو زوين ورائع، كيفاش غادي يطلع الماء بواحد الطريقة اللي هي صح. كاين الناس غيكونوا شافوا داك يعني داك المنظر اللي هو زوين، وكاين الناس اللي غيكونوا ما عمرهم شافوه. ان شاء الله دابا اول حاجة غادي نبدا معكم التحضيرات، كيفاش غادي نطيبوا يعني الغداء، كيفاش غادي نديروا الناس كاسكروط، كيفاش غادي تبدا الصونده لاول مرة ان شاء الله. وغادي يكون الفيديوهات متفرقين. دابا غادي ندوزو على بركة الله، نشرملوا اللحم ديالنا باش غادي نمشي للبلاد غادي نطيبوا ان شاء الله. دابا باش غادي نشرملوا اللحم ديالنا كيف ما قلت لكم، وغادي نخليه غادي نديه معايا ان شاء الله حتى للبلاد. غادي نطيبو. هنا عندي مغرفه كبيرة ديال السكينجبير، عندي مغرفه ونص تاع السكينجبير كبيرة، عندي مغرفه ديال المعلقة يعني مغرفه هي ديك ديال البزار كبيرة عامرة، وعندي مغرفه كبيرة ديال الخرقوم صافي. وغادي ندير واحد المعلقة صغيرة ديال التوابل ديال اللحم ديال العطريه تاع اللحم، وغادي ندير واحد شوية ديال السمن الحار صافي. غادي ندير ليه واحد شوية ديال الماء وغادي نحركو مزيان. الثومه علاش ما غاديش نديرها دابا؟ الثومه ما غاديش نديرها دابا حتى ان شاء الله نمشي نبغي نطيبها باش ما تطلقليش واحد الريحة. هي الا طلقت في الماء كتطلق واحد الريحة مجهده بزاف. ندير مغرفه ديال الملحة تقريبا معلقه، لان هو دابا اللحم خصو يكون مالح. غادي ندير تقريبا مغرفه كبيرة، وراه ما غادي دير والو زعما ما غاديش تملحو، راه مازال غادي نزيدها الملحة. انا الربيع والبصله ما كنديرهمش في هذه المرحلة هذه صافي. غادي ندوب هذه الملحة هذه. السمن ما غاديش يذوب. هذا السمن ما غادي يذوب حتى تكون السخونيه صافي. دابا غادي نشد هذا اللحم هذا. حنا عندي جايبه هنايا 7 كيلو ديال اللحم، حيت كنجيب هذا اللحم الناس حنا عندنا الجيران ملي كتكوني كتحفري شي بير ولا شي حاجة مساكن نبقاو ديك تيفرحوا لكلشي. حنا اي واحد زعما تيفرحوا لنا وكنفرحوا ليهم، كيجيو تيكونوا واقفين معاك ضروري غادي يتعشاو معانا وداكشي. المهم هانتوما غادي نديرو مزيان، غادي نرقدو وغادي نخليه، لان هذا عندي العشاء ودابا مازال غير الصباح. غادي يشرب هاد التوابل مزيان ان شاء الله. عاد ندير الربيع وندير الثومه وندير البصله. كيف ما كتشوفوا دابا انا ديت اللحم تيتنصب. قلت لكم ما غاديش ندير عليه الثومه، دابا عاد درت عليه الثومه ها هي. دابا انا راه خرجت من المكنسة، انا راني في البلاد، غتشوفوا نطيب غير في الارض. انا ما كنشاركش معكم اليوم وصفات، ولكن كنشارك معكم التحضيرات اللي كنحضر للضياف. من غادي ان شاء الله تجي الصونده باش تحفر ليا البير، شنو غادي نحط ليهم كاسكروط ديالهم، غادي نشارك معكم العشاء ديالهم ان شاء الله. خلي دابا اللحم يطيب، غادي نسد عليه وغادي ندوز ان شاء الله باش نسلق الشلاضه كاملة اللي خصها تسلق، غادي نسلقها ونرجعوا معكم. كما كتكون شي حاجة اللي هي زوينة، شي لقطة اللي هي زوينة غادي نتشاركها معكم ان شاء الله. هنايا درت البطاطا قطعتها، ها هي مكعبات هكا صغيرة، درت لها شوية الملحة ودرتها كتسلق. هنايا درت الباربه. دابا غادي ندوز باش نقي الخيار ونصايب داكشي اللي خصو يتصايب ان شاء الله، وحنايا غادي ان شاء الله بشوية بشوية تنساليو. كيف ما شفتوا دابا الغدا ديالنا درا كيطيب. دابا الناس جاو باش ان شاء الله غادي نوجدوا لهم الفطور، راهم كاينين جالسين هنا. عندنا الفطور وجدنا مسمن، وجدنا عندنا الزبدة البلدية، العسل الحر، الزويته البلدية، ايوا المهم التمر والفاكهه، حنا كنبسكوته. وهذا اتاي ديالنا تيكون بالنعناع ديال البلاد، الاتاي اللي كيجي نيت زوين والنعناع حار. حنا هنايا كيجيو عندنا الناس صحاب الصونده كتحفر شي بير، كاع الناس ديال الدوار، ماشي كلهم، الناس اللي قراب لينا كيجيو كيشوفوا الصونده، كيجيو ضروري خصنا هما نفرحوا بهم ونعرضوا عليهم، نديروا لهم الغداء، يشربوا معنا حتى هما اتاي. غير هما ما كيتصوروش، ما غاديش تشوفوهم ان شاء الله. ملي تبدا الصونده غادي نديكم نوريكم في غادي نحفر البير ان شاء الله. دابا كيف ما كتشوفوا من بعد ما فطروا جاو الناس. دابا حنايا غادي نوجدوا لهم الشلاضه. الشلاضه اللي وجدنا لهم هي هذه، في الحقيقة على قد الحال مازال خصها شوية ديال الخص، ولكن المدينة بعيدة معليش، حتى راه جات زوينة وجات رائعة. ونخليكم ان شاء الله مع الطبق ديال الرئيسي اللي غادي يكون ان شاء الله، خليه مفاجاة ما نقول لكم شنو هو. المهم المقبلات ديالنا اللي درناهم هادو، واحد الاكلة ديال الدنجال والفلفله رائعة وكتجي زوينة بزاف، مشوية في الفران ومشرمله، كتجي من اروع الوصفات اللي كناكلهم انا في الحقيقة اللي كيعجبوني. وان شاء الله غادي نرجعوا دابا للطبق الكبير اللي هو دائما المغاربة ان شاء الله كيكون حاضر عندهم في المائدة ديالهم. دابا صافي، الطبق الرئيسي ديالنا هو هذا. كيف تشوفوا، اللحم بالبرقوق والمشماش والويزات. المهم راه حنايا في الحقيقة كنا نديرو بزاف ديال الحوايج، ولكن جينا شوية مقطوع نعلم بها كيف ما كتعرفوا. من بعد الطبق الرئيسي كنقدموا ال dessert. كالجميع المغاربه، دائما ال dessert يكون هو الاخر. الطبق ديال ال dessert ديالنا هو هذا. صافي، وان شاء الله دابا بقى لينا غير نمشيو باش نوريكم الصوندا، وان شاء الله غنبقى معكم حتى نطلع الماء ان شاء الله يا ربي. وعندي واحد الامنية ديالي، هي اني من بعد ما نخرج الماء غادي نخرج واحد tuyau، واحد الطريق عندنا دايز علينا، باش يستافدوا الناس من داك البير. ودعيو معنا، وغادي نقول لكم السلام عليكم.